ليل طويل بين ونا وونا، قامت تخطفني كفوف العفاريت من عقب ماني دالهم مرجهن. هيضتني يا صاحبي واستفزيت هواجس بين الضلوع ارتعنا، لكمت جرحي حيثك اليوم وزيت جرحا خفي بالضمير استكنا، وانا احسب اني من صوابي تشافيت. ليال الصبر بالشعر مبخلنا، وجتني شياطين القصايد عناتيت، وجتنا القوافي من جرح جوفي القحنا. ما هي مثل شعر البعض السرابيت، وملصمجين القاف منا ومنا، اللي خلط المية صاحب الزيت، واللي على وزن القصيد يتجنى. هالفوت شعري حسب انه هلافيت، قال انا شاعر وبالشعر غنى، عز الله اني من القصايد توذيت. شفنا الحون ما تناسب لحنا، وش لك علي مدور لذة البيت. هيضتني وجدتك على ما تمنى، اخذ الجروح اللي سببها انت دميت، ودوك الشعر ينبيك بي العبنا. جرحي كتمت بالضماير وكنيت، هم انهش صدري بناب وسنة، دونك رموز بين الابيات حطيت. وبعض الرسايل بالشقة سهرنا، و7 سنين بين فرقة وتشتيت، و7 سنين بدول شتتنا. عز الله اني من عن الصبر مليت، وهموم صدري كالذياب عونا. يا وجد حالي كل ما صبحت ومسيت، وجد الذي من دون ذنب تجنى، وجد الذي تضحك عليها الشماميت. على وطن ما عاد يشبه وطننا، ضاع الوطن واحنا على شف عفريت. وبعض اللوالس يا عرب شربكنا، جتني علوم منها مسفها الليت. وبعض الامور بشوفها كدرنا، وبعض السوالف مثل شخط الكباريت. ليش خطم بالجوف ثم بحرقنا، وبعض اللحون تمر وليستصنيت. تسمع بها انغام الشتات يحدنا، وبعض الفتن جتنا تقسم لنا البيت. خلكم لها صاحين لا يفتننا، وبعض السوالف جت على غير توقيت. وجروحنا رطبات ربعي وفي سوق المراجل مباخيت. خلجة من الله اقدارنا بختنا، وبعض الدلايل ما تعوز التثابيت. لنا مواقف باللزوم ثبتنا، لا عشت يا راسي ان كانك تتقيت، ولا عاش منه عنا اللوازم تونا. وضحت رمز القاف من عقب ما خفيت، صلاة رب لو خضعت وترجيت، على النبي اعداد موج تثنى. سلامتك. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.